السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا فيكم معنا مرة تانية على قناة عفيف للتكييف. اليوم الحلقة الأخيرة من سلسلة فيديوهات كيف تختار المقاول التكييف المناسب لمشروعك. اللي كان متابعنا طبعا بالثلاث فيديوهات اللي فاتوا عارف عن شو عم نحكي، واللي ما تابعنا بنصحه انه يرجع يشوف الفيديوهات من اول وجديد، اللي راح نحط الاي كاردز تبعا في اعلى الشاشة عشان يقدر يستفيد من المحتوى الكامل لهدول الفيديوهات. اهلا فيكم معاكم اخوكم عمر علي. اللي متابعيننا بيعرفوا انه الحلقة اللي فاتت كانت عن تسعيرة التكييف، وبالحلقة هاي رح نحكي عن المرحلة اللي هي مرحلة توقيع العقد. فبما انه المالك استلم تسعيرة التكييف من المقاول اللي حابب يوقع معه، فاحنا الان وصلنا نكون مرحلة توقيع العقد. فرح نحكي اليوم عن البنود المهمة اللي لازم تكون مضافة في العقد، لانه العقد هو شريعة المتعاقدين، وبعد توقيع هاي الورقة بصير كل شيء فيها ملزم لكلا الطرفين. رح نبدأ بنقاط سهلة بسيطة. طبعا بحب انوه انه هذا مش شرط انه العقود بتختلف من شركة الى الاخرى، لكن بدك تحاول كمالك انك تتأكد انه العقد بيحفظ حقك كمالك، وايضا بيحفظ حق الطرف الاخر كمقاول. النقطة الاولى طبعا لازم تتأكد انه في تاريخ للعقد، يجب ذكر تاريخ العقد في اعلى العقد او في مقدمة العقد. والنقطة الثانية طبعا بتيجي اللي هي تحديد مين الطرف الاول ومين الطرف الثاني راح يكون في هذا العقد. اما الطرف الاول بيكون المقاول والطرف الثاني بيكون المالك، او العكس صحيح. فيجب تحديد مين هو الطرف الاول مين هو الطرف الثاني، ويجب تأكد من ذكر اسم المقاول الصحيح الكامل حسب ما هو موجود في السجل التجاري، وأيضا إضافة رقم السجل التجاري جنب الاسم. النقطة الثالثة كتابة وسائل التواصل اللي حيعتمدها الطرفين بالتواصل مع بعض أو التخاطب مع بعض، مثل أرقام التليفونات، الجوالات، الفاكس أو الإيميلات. طبعا مننبه أنه لازم المالك إذا كان عنده ممثل مالك أو استشاري مشرف على الموقع وحبوا ينوب عنه، لازم يذكر اسمه هون ويذكر أرقام التواصل الخاصة بالمهندس أو ممثل المالك في هاي النقطة. النقطة اللي بعدها طبعا موجودة بغالبية العقود، اللي هي كتابة مقدمة عن العقد، وهي بيكون بتشرح فيها نبذة صغيرة أو فكرة عامة عن المشروع وشو اللي بدهم يتفقوا عليه الطرفين، أو الطرف الأول عم بتعاقد على الطرف الثاني بغرض مثلا تأدية أعمال تكييف في مشروع فيلا أو عمارة في مدينة الرياض أو عمان أو عمان أو إلى آخره. النقطة اللي بعدها وهي نقطة كتير مهمة، يجب ذكر أنه التسعيرة المعتمدة والموافق عليها بين الطرفين مع ذكر رقم التسعيرة وتاريخها إنها جزء لا يتجزأ من العقد وملزمة للطرفين، لأنه هاي التسعيرة طبعا فيها جدول الكميات وحيكون فيها تفاصيل اللي مبني عليها السعر، فلازم تكون جزء لا يتجزأ من العقد. النقطة اللي بعدها إنه يجب ذكر أي مستندات رسمية تم تقديمها من المالك لمقاول التكييف عشان يسعر للمشروع، مثل الرسومات الإنشائية والمعمارية، إذا كان في رسومات ديكور، إذا كان في تصميم تكييف أساسا معمول عند مكتب استشاري وتم تقديمه من المالك للمقاول التكييف، يجب ذكر هاي المستندات أنه تم تسليمها لمقاول التكييف، وهي أيضا جزء لا يتجزأ من العقد. النقطة اللي بعدها وهي نقطة مهمة جدا هي التزامات مقاول التكييف. طبعا أهمها هي النقطة الأولى، أنه لازم مقاول التكييف يذكر نطاق الأعمال اللي هو ملتزم بتقديمها للمالك في هذا المشروع، سواء كان فيلا أو عمارة إلى آخره. ولازم يكون هذا نطاق العمل مشروح وواضح بدون أي لبس أو غموض أو نترك جزء منه للافتراضات.
واحرص انه كل شيء راح يقدمه مقاول التكييف يكون ذاكره في العقد تبعه مهما كان صغير او كبير. طبعا يعني لو بدنا نعطي مثال على الموضوع هذا، فينا نعطي مثال مثلا هل على بند كبير هل توريد المكيفات مشمول في نطاق عمل المقاول ام لا؟ او مثلا فينا نقول هل مثلا نظام الشفط، هل نظام الشفط اللي هي مراوح الحمامات او المطبخ وانتم بكرامه هل هو مشمول تحت نطاق مقاول التكييف ام لا؟ اذا كان مشمول يجب على المقاول انه يذكره، واذا مش مشمول فممكن يكتفي المقاول انه ما يذكره، فهيك ما حيكون ملزم للمقاول بالعقد. اللي بعدها لابد من ذكر انه من مسؤوليات المقاول انه هو يعمل الرسومات التنفيذية لاعمال التكييف بعد ما طبعا يسوي التنسيق بينها وبين الاعمال الثانية مثل السباكة والكهرباء والاعمال الانشائية واعمال الديكور. بعد هيك لازم المقاول يذكر بالعقد مواصفات المواد اللي راح يستخدمها، يعني على سبيل المثال ايش نوع الصاج، ايش نوع العزل الداخلي، شو سمكاته وكثافته، ايش مواصفاته، شو حيكون العزل مواصفاته بالنسبة للدكت اللي راكب جوا البيت او بالنسبة للدكت اللي بيكون راكب خارج البيت او المبنى في حال كانت عم بتركب اجهزة باكج او مركزية على السطح. المفروض انه يذكرها بكل التفاصيل. فمواصفات ضروري انه تنذكر وتكون واضحة وبجميع التفاصيل وما نترك اي شيء لللبس او للافتراضات. ايضا من ضمن مسؤوليات مقاول التكييف واللي لازم نذكرها بالعقد انه يزود المالك وممثل المالك عن المعلومات المطلوبة لاعمال التكييف، مثل مقاسات القواعد الخرسانية اللي بعد عليها اجهزة التكييف خارج المبنى سواء كان على السطح او جنب المبنى، ومثل اماكن توصيل الترموستات، مثل اماكن توصيل مياه التكثيف الدرين، اماكن مراوح الشفط الى اخره. بنيجي للبند اللي بعده هو بند الضمانات، والضمانات بتنقسم لقسمين رئيسيين في عقود التكييف. القسم الاول هو ضمان الاجهزة اللي بيوردها المقاول للمالك في هذا المشروع سواء كانت اجهزة تكييف او اجهزة مراوح شفط او اي اجهزة اخرى لها علاقة في التكييف مثل الديهيوميديفاير او مزيل الرطوبة الى اخره. طبعا هاي الضمانات بتكون باك تو باك من المصنع للمقاول ومن المقاول للعميل. فاذا كان ضمان مثلا اجهزة التكييف سنة على الجهاز و5 سنوات على الكمبرسور، المقاول يجب انه يعطي العميل او المالك نفس الضمان باك تو باك مع المصنع. القسم الثاني من بند الضمان هو الضمان على الأعمال المصنعة والمركبة من المقاول، زي إيش؟ زي مثلا أعمال مجاري الهواء الدكت، أعمال مواسير النحاس، أعمال الجريلات، وحتى تركيب الأجهزة نفسها. فطبعا الضمان بيختلف من مقاول للآخر، في من بعطيك سنة، في من بعطيك سنتين على الأعمال المقدمة منه. وطبعا كل ما زادت فترة الضمان كل ما أعطاك مؤشر عن جودة الأعمال اللي أنت رح تأخذها من هذا المقاول. النقطة اللي بعدها يجب التزام المقاول أنه يشيل مخلفات أعمال التكييف، أو بما معناه يحافظ على نظافة المكان أثناء العمل أو المهام اللي عم بأديها بالموقع. برضو من مسؤوليات المقاول أنه يعمل ترقيم لأجهزة التكييف بحيث انه تكون سهل صيانتها، سواء هو اللي اجى يسوي لها صيانه بعدين او اذا اجى مقاول اخر يسوي لها صيانه او حتى الوكاله يقدروا يعرفوا انه الوحده الخارجيه هاي تابعه لاي وحده داخليه بدون العوده الى المخططات. النقطه اللي بعدها بنيجي لالتزامات المالك. كما المقاول عليه التزامات، المالك برضو عليه التزامات، وبدايتها انه لازم المالك يسلم المقاول التكييف جميع المخططات الإنشائية والمعمارية والديكور وحتى الفرش الداخلي إذا وجد لمقاول التكييف، على أساس يسوي تنسيق بين هذه الأعمال وبين أعمال التكييف لنقدر نأخذ finished product أو منتج تكييف فعال وبشتغل بطريقة صحيحة وبدون ما يتضارب مع الأعمال الأخرى للمقاولين الآخرين.
برضو من التزامات المالك انه هو لازم يسلم نسخة من المخططات النهائية والمعتمدة لنظام التكييف للمقاولين الاخرين عشان ينسقوا معها وما يصير في اي لخبطة في الموقع. النقطة اللي بعدها يجب ذكر في العقد التزامات المالك او المقاولين اللي تابعين للمالك مثل مقاول الكهرباء او السباكة او المقاول الانشائي. لازم نذكر الاعمال المتعلقة بنظام التكييف والتي ينفذوها هؤلاء المقاولين بالتحديد، زي ايش؟ مثلا مثل قواطع الكهرباء المطلوبة للمكيفات، احجامها. لازم نذكر انه مع مقاول السباكة هو المسؤول عن صرف مياه التكثيف. لازم نذكر انه مقاول الانشاءات هو المسؤول عن وضع القواعد الخرسانية على السطح او فتح الفتحات من خلال الاسقف والجدران الى اخره. من النقاط المهمة اللي لازم نذكرها في العقد هي السعر. طبعا لازم نذكر السعر مع انه هو مذكور في التسعيرة مسبقا، ولكن لازم نذكره عنا في العقد. بعد هيك بيكون في شروط الدفع لازم تكون مذكورة بشكل واضح وصريح عشان الطرفين ما يصير في خلاف على اي دفعة بيناتهم. النقطة اللي بعدها طبعا وهي نقطة مهمة جدا هي مدة العقد. لازم المالك ينتبه من مدة العقد ولازم يتأكد انه هو رح ينهي اعماله خلال فترة مدة العقد الموقع بين الطرفين، على اساس ما يترتب عليها اي زيادة في الاسعار او اي مشاكل اخرى. الثلاث نقط الاخيرة طبعا هي تعتبر نقاط عامة، ولكن ننصح انه لازم تكون مكتوبة وبرضه يلتزم فيها الطرفين. حاول دائما انه المراسلات تكون خطية او عبر الوسائل الموثقة مثل الايميلات او الفاكس. فيجب ذكر بالعقد انه يجب ان تكون المراسلات خطية لتكون معتمدة. النقطة اللي بعدها طبعا لازم تذكرها وهي ضرورية جدا بالعقد كمان، انه في حال قيام احد الاطراف بتغيير سواء أرقام الهاتف أو العناوين أو البريد الإلكتروني، فلازم أنه يختار الطرف الثاني خطيا بأنه غير هاي العناوين، وإلا ستعتبر المراسلات اللي عم برسلها الطرف الأول للثاني مستلمة ويحاسب عليها. النقطة الأخيرة طبعا وهي نقطة عامة موجودة بكل العقود، أنه في حال لا سمح الله صار في خلاف واضطريت انه تلجأ للمحاكم، فراح نلجأ للمحاكم السعودية، ويفضل انه ذكر المدينة اللي عم بتنفذ فيها المشروع. بالنهاية بنشكركم على متابعتنا على قناة عفيفة للتكييف، ونتمنى انه هاي الحلقة الخاتمة تكون استفدتوا منها واستفدتوا من جميع الحلقات اللي قدمناها بسلسلة كيف تختار مقاول التكييف المناسب. احنا اجتهدنا ونتمنى انه نكون فدناكم، ونتمنى انكم تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة عشان تدعمونا وعشان نقدر نعملكم فيديوهات تانية تكون مفيدة. حنوعدكم بانه في كتير اشياء جديدة راح نحطها على القناة بالايام القادمة اذا الله احيانا، وان شاء الله تستفيدوا منها جميعكم. شكرا لكم، نراكم على خير.